السلام عليكم. النهاردة جاي لكم واشرح لكم او انقل لكم خبرة من احدى المشكلات اللي قابلتني في مكنة براون للسيدات. آه، اعتقد المشكلة دي في معظم الموديلات او معظم الحاجات الدوارة اللي بيبقى فيها اجزاء بلاستيكية، ان الترس احيانا بيتاكل. فاللي حصل معايا ان المكنة في الطبيعي كانت شغالة، وبعد فترة باظت. فالموتور بيشتغل معايا، والرأس الدوارة اللي هي دي اللي انا هشاور عليها حاليا ما بتدورش. يعني طبيعي مثلا بدور كده، الرأس الدوارة زي ما انتم شايفين بتدور، لكن اللي كان بيحصل ان الموتور يطلع صوت عندي ورأس الدوارة ما بتدورش. فهشرح لكم بالظبط عملت ايه. طبعا المشكلة دي قابلتني مرتين. مرة ما كنتش اعرف، ما كانش عندي زي ما بيقولوا الخبرة ان انا اصلحها. فجبت هيد من بره، رأس دورة من بره بحوالي 540 في ايام رخص. دلوقتي هي ب700 وشوية. فبعد ما جبت رأس الدورة قابلتني بعد رأس جديدة والكلام ده، بعد برضه سنتين باظت وما بتدورش. فقلت اما افتحها واحاول اشوف هل ممكن اصلحها او آه، مش هعرف اصلحها. في الحالة دي يبقى انا مضطر ان انا اجيب الرأس الدوري. فزي ما انتم شايفين المكنة اهي، فبعمل تك على الريليز عشان اشيل الهيد. زي ما انتم شايفين كده ده الريليز، وشلت الهيد. عندي الهيد زي ما انتم شايفين اهي، في الاجزاء اللي هي التروس في مسمارين هنا هفكهم كمان شوية. طبعا عشان اشرح لكم برضو الجزء ده بيركب على الهيد بتاع الموتور هنا. تمام، اللي انا هشاور لكم برضو عليه دلوقتي اللي هو ده. يعني ده بينقل حركة من الموتور وبيركب على هنا، فبيدي حركة للملاقيط عن طريق التروس الداخلية. تمام. فانا هبدأ افك. نخلي بالنا برضو ان الهيد دي من فترة لفترة حوالي مثلا شهرين او 3 شهور او حاجة زي كده، يحبذ انك تفك المسمارين هنا ويتنضف. احيانا بيبقى في شعر متخزن جوه، فبيحصل لود على التروس البلاستيكية دي، فما بتستحملش فبتبوظ بسرعة. وفي الحالة دي ما بتطولش معاك القطعة دي، فبتضطر تجيب قطعة غيار تانية. يبقى كحماية أولية كل 3 شهور يحبذ إن احنا نفك المسمارين دول ونبدأ ننضفها ونرجع نركبها. هنفكهم ازاي؟ هنجيب مفتاح نجمة زي ما انتوا شايفين. ممكن ناخد الهيد، نروح عند حد بتاع مفكات يقدر يفكلي، يديني مفك نفس السايز هنا. وطبعا هنا بيحتاج مفك نجم. تمام. ففك زي ما انتم شايفين المسمار الاول، وهحطه جنبي كده، والمسمار التاني هفكه برضه اسحبه بايدي كده، احطه في مكان احافظ عليه، وهبدأ افصل الجزء ده. زي ما انتم شايفين بطلع الغطا اللي هو ده. تمام، فاضي. وده الجزء التروس زي ما انتم شايفين، وده الجزء التاني اللي هو ايه في الملاقيط زي ما انتم شايفين. التروس هنا بيحصل غالبا المشكلة بتبقى هنا في الترس ده. يعني مرتين برضو حصل معايا المشكلة في الترس ده يتاكل. تمام. فأصبح إن الجزء ده بيدور، بس عشان متاكل ما بينقلش الحركة للملاقيط. تمام. زي ما انتم شايفين هنا الجزء ده عبارة عن قطعة واحدة زي ما انتم شايفين. تمام، قطعة واحدة هي. فأنا حاولت أفصلها وأقول يعني أشوف إزاي هتصلح. فجبت عندي زي ما تقول قطر كده عشان أسحب بيه الحاجة اللي عاملة زي المسمار ده
بحيث لما انا اسحبه هقدر لما انا اسحب المسمار اللي انا بايدي كده، هقدر احل الترس ده واشوف هل ينفع اصلحه ولا لا. تمام. انتوا لو ملاحظين انا مصلحه طبعا، لو ملاحظين ان انا طبعا المشكلة عندي الترس عريض زي ما انتوا شايفين، فانا جيت على الجزء ده. طبعا هفك واشرح لكم اكتر. الجزء اللي هو هنا طبعا في جزء من التروس راكب على الترس العلوي ده، العلوي ده اللي هو الترس السفلي. فانا اخدت جبت نايف وقسمت الترس ده نصين، تمام، ونقلت الجزء السليم اللي هو بره اللي كان راكب على الهوا، اللي هو يعتبر هنا، نقلته مكان الجزء اللي هو كان ايه، زي ما بيقولوا كان بويز او بوز. تمام. فاصبح عندي يعتبر ترس جديد، اقدر امد بيه عمر الهيد دي لضعف المدة اتليست يعني. تمام. فانا زي ما انتم شايفين همسك كده الجزء ده واحاول اسحبه بقوة زي ما انتم شايفين كده. تمام. سحبته كده برضه هركنه على جنب. تمام. فاصبح معايا الترس ده فري زي ما انتم شايفين. شلت الترس ده من هنا، يعني الترس حتى لو هاجي ابيته، تمام، هبيت الترس ده هيبقى كده. تمام. بيتا اشيله برضو بايدي، بشيله كده. تاني نقول تاني، الترس اللي في ايدي ده، تمام، بيبات كده. طبعا الناحية ناحية عندي ناحية عريضة وناحية رفيعة. الناحية العريضة ناحية جوه زي كده، يبقى الناحية العريضة اهي، الناحية العريضة ناحية جوه، والناحية الرفيعة ناحية بره. تمام. فطبعا عشان اصلح ده عملت ايه، يعني احاول اوضحها لكم برضو معايا. جبت نايف عندي، نايف زي ما انتم شايفين كده، نايف. وطبعا بشوف حاجة سوليد صلبة، وبحط الترس بالظبط عليها. تمام. وبحاول طبعا بقسم بالنايف هنا، طبعا زي ما انتم شايفين الجزء ده. طبعا هو الجزء ده اللي انا بقول لعبت فيه، الجزء اللي هو الخارجي ده من اول هنا، يعني الجزء ده وده ما لعبتش فيه، الجزء ده الخارجي ده اللي لعبت فيه. تمام. اللي هو الجزء ده. تمام. يعني الجزء ده اللي لعبت فيه الجزء ده. تمام. فجيت بالنايف هنا، تمام، وقمت قاطع هنا. طبعا قاعد على حاجة صلبة، بس عايزين نايف تكون حامية جديدة ب10 جنيه. ده يعني ده دي من اي مكتبة ب10 جنيه زي ما انتم شايفين كده. تحط على حاجة صلبة، سطح صلب، وتنزل، تحاول تنزل مستقيم كده، بحيث انك تقسم الجزء البلاستيكي ده عن الجزء الداخلي. وتقوم طبعا هيكون الجزء ده اللي هو الجزء ده اللي انا مشاور عليه من هنا لهنا. من هنا اشوفه من هنا تاني الجزء اهو. تمام. الجزء ده كده، الجزء ده اتقسم عن الجزء اللي هو التاني اللي هو ايه، ناحية جوه. وقوم قلبه، يعني انا هخلي ده مثلا ناحية جوه، والجزء ده يبقى ناحية بره. وبتجيب حاجة من عند الجماعة بتوع اللي بيبيعوا حاجات اللي هو اللزق او الكلام ده، بتوع الحدايد او بتوع البويات. انا في الحاجة دي استخدمت حاجة زي الامير كده، بس كانت من حاجة نضيفة يعني، ولزقته بيها. تمام. حاجة يعني بتخلي الحاجة كأنها اوريجينال صلبة، وركبتها والحمد لله اشتغلت تمام. اشرح لكم برضو التركيب تاني. طبعا انا خلصت يعني، فهركبها هنا كده. طبعا زي ما انا شرحت، الجزء العريض ناحية جوه. طبعا لما قلبت دي، طبعا بعد ما قطعتها طبعا فاتقلبت، فاصبح دي ترس جديد، وده الترس الصغير، الحتة الصغيرة دي اللي هي ايه بايظة. يعني هي عامة بتيجي حتة واحدة، تيجي من هنا من بعد النزلة دي بتقطع، وتقوم ايه قلبها. تمام. فيصبح عندك هنا السن الجديد. تمام. والسن اللي هنا اللي هو ايه بوز او
التروس بتاعته ما عادتش بتنقل الحركة. تمام. فانا هجيب المسمار، خلصت بقى وهجيب المسمار. تمام. زي ما انتوا شايفين احطه كده. طبعا عايز ضغط شوية. كده دخل زي ما انتوا شايفين، عايز ضغط واتك عليه شوية برضو لحد كده يشتغل الحمد لله. دي كده زي ما انتوا شايفين برضو هجرب نقل حركة حلو كده، بتنقل الحركة كويس. تمام. هركب بقى الهيد. تمام. طبعا زي ما انتوا شايفين الجزء ده اللي هو راكب عليه الترس بيركب على الجزء ده، يعني عشان لك على الفك على الجزء ده، على الترس ده اللي راكب على ايه الملاقيط، فبينقل الحركة. تمام. فاللي حصل عندي تاني برضو اكد عليه، ان حصل تآكل في الترس، في جزء من الترس ده، قطعة كلها واحدة اللي هو قصاد الترس ده. تمام. فأصبح غير قادر على نقل الحركة، وبالتالي الملاقيط مش شغال. فهركبه بقى، انا خلصت كده وهركبه. في هنشوف طريقة تركيبه. طبعا لازم كده يركب كده، هو طبيعي يعني. ده الجزء ده يركب على الترس ده. تمام. وهجيب الكفر زي ما انتوا شايفين كده بكل سهولة، وهجيب مسمار النجمة بعرض بسيط كده لحد ما ابدأ الاقيه انه بيجمع، واجيب المسمار التاني برضو اربط بقى مظبوط مسمارين. تمام كده. ابدأ اجرب اشوف ان الدنيا بقت تمام ولا ايه. تمام زي ما انتم شايفين. انت طبعا طبعا احنا برضو من ضمن المشاكل اللي ممكن تقابلنا، يعني انا قلت لكم المشكله اللي في الهيد هنا. في الغالب المشكله بتبقى ان الصيانه عادي محتاجه صيانه كل شهرين، تفتح المسمارين الانتينيه اللي شاورت عليهم وتنضفهم. و لو حصل قابلتك وحصل المشكله بتاعتك، تعمل او تعمله زي ما انا قلت لكم كده. تمام. المشكله التانية، فرضا ان جيت اشغل الموتور كده وما بيدورش معايا. تمام. ما بيدورش معايا، هجيب الشاحن واحطه. ممكن الشحن يكون في عندي في مشكلة، ف اضطر اروح لكهربائي بحيث ان يقيس لي عليه ويشوفه مخرج فولت كهربي ولا مش مخرج. شكرا، واتمنى ان الفيديو ده يساعدكم.